شنو سحنونه؟ انه المطرب الراحل. ايوه شنو له؟ شنو راحل؟ تغني بالمقبره مصلحة. انه المطرب بتو البتاوي. هلا شو يا شو حبيبي حدا شو الله يا سو حبيبي حبسوه زوج يا زوج اني اكبر زوج. لك هي هاي هوسه هاي، لك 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 مو خربتوها للهوسات. وين هوسات قبيل؟ وين هوسات؟ سمعه سمعه صابر، خلنا سمعه خلنا سمعه خلنا سمعه. اسمع اسمع، ادرس وتعلم. من ذول روح ها خذها. ماما ماما ايش بيك؟ صار في ابو خريان.